نشيد اللغة العربية ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد حيا نقرأ يا إخوان حيا نكتب يا إخوان حيا نقرأ يا إخوان حيا نكتب يا إخوان نقرأ يا إخوان حيا نكتب يا إخوان حيا نقرأ يا إخوان حيا نكتب يا اخوان حيا نقرأ يا اخوان حيا, يا إخوان، حيا, نقرأ يا إخوان، حيا نكتب يا إخوان لغة الإسلام لغة القرآن لغة العرف لغة الإحسان لغة الإسلام لغة القرآن لغة العرف لغة الإحسان لغة الإسلام لغة القرآن لغة العرف لغة الإحسان حيّا نقرأ يا إخوان، حيّا نكتب يا إخوان، حيّا نقرأ يا إخوان، حيّا نكتب يا إخوان نحسن نجمع يا إخوان ندرس نفهم يا إخوان نحسن نجمع يا إخوان ندرس نفهم يا إخوان نحصل نجمع يا إخوان ندرس نفهم يا إخوان لغة العربي لغة الحبيبي لغة القبر لغة الإيمان لغة العربي لغة الحبيبي لغة القبر لغة الإيمان, لغة القبر لغة الإيمان لغه العرب لغه الحبيب لغه القبر لغه الايمان حيا نقرا يا اخوان حيا نكتب يا اخوان حيا نقرا يا اخوان حيا نكتب يا اخوان, يا إخوان, نكتب يا إخوان, نكتب يا إخوان نسعى نجهد يا اخوان كل الوقت والزمن نسعى نجهد يا اخوان كل الوقت والزمن نسعى نجهد يا اخوان كل الوقت والزمن مع الشوق والنظام حول ذلك اللسان مع الشوق والنظام حول ذلك اللسان مع الشوق والنظام حول ذلك اللسان هيا نقرا يا اخوان هيا نكتب يا اخوان هيا نقرا يا اخوان هيا نكتب, نكتب, نكتب يا اخوان لغه الاسلام لغه القران لغه العرفه لغه الاحسان لغه الاسلام لغه القران لغه العرفه لغه الاحسان لغه الاسلام لغه القران لغه العرفه لغه الاحسان هيا نقرا يا اخوان هيا نكتب يا اخوان حيانا نقرا يا اخوان حيانا نكتب يا اخوان حيانا نقرا يا اخوان حيانا نكتب يا اخوان حيانا نقرا يا اخوان حيانا نكتب يا اخوان المركز الحنفي بنغلاديش الدراسات العليا في الفقه الاسلامي فيه اقسام قسم التخصص في الفقه الإسلامي، قسم اللغة العربية، وقسم تحفيز القرآن الكريم. من أراد أن يلتحق بالمركز الحنفي ويحصل الفقه واللغة ويحفظ القرآن الكريم، فتفضلوا، فتفضلوا إلى المركز الحنفي بلادي.